السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله بخير. واليوم جايب لكم Clash Royale، اللعبة الانفلاقية، اللعبة الانشراخية، اللعبة الخاشف غير ما ادري شنو هي، اللعبة اللي انتشرت بشكل واسع جدا يعني بسبب الانترنت. هسه يا عمي انا قاعد بصف الراوتر وما كان انترنت. المهم، بسبب قريبتها الصديقة Clash of Clans، اللي هي اثنيناتهم من نفس الشركة، من نفس Supercell. يعني تطورت هاي وطورت تيش من Supercell، اللي هي الشركة العالمية الانفلاقية. اليوم شرح لعبة Clash Royale، Clash Royale، شرح لعبة Clash Royale. نبدأ وبسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. اول ما تبدا، تبدا من الرينات. اللعبة هي اول ما تبدأ، تبدا مرحلة تدريبية اللي هي تعلمك على هذا، تعلمك على اللعبة، تعلمك على اللعبة، اللي هي هاي المرحلة التدريبية. وهي اللعبة متكونة من رينات، يعني reign و reign. لما تكمل كل اللي يعني الطالب هاي هو من عندك الجهاز حتى تتعلم جميع الاشياء اللي باللعبة، تنتقل الى ال reign الثاني اللي هو يكلف عندك صفر، بس صفر، وتنتقل الى ال reign الثاني. ال reign الثاني ها شكله، إيه شكل القاعة اللي راح تتحارب بيها انت والشخص الثاني اللي بنفس ال reign، اللي هو ال reign واحد او منه. هذولا الوحوش اللي يطلعوا لك بالرينة الأولى أو الرينة التدريبية اللي تفتحهم بالصناديق. هذولا كلهم أنا ما فاتحهم كلهم، ما فاتح ال skeleton وما فاتح الأمير أو شو يسمونه، هو الأمير بقى، شنو يسمونه، شنو هو الأمير. وال reign الثاني يفتح لك فيها ال Valkyrie، اللي انا فاتح ال Valkyrie، ال Valkyrie. وعندك الشغلات كلهن لاني إيه ما فاتحن، فاتحن بس يعني ما فاتحن بسبب هو حظوظ، تفتح صندوق يطلع لك وما يطلع لك. وعندك ال reign الثانية اللي انا بيها الذبان وال skeleton، هذين تفتحن كلهن بالهزم. وعندك الرينة الثالثة يفتح لك بيها مدفع تحطه للدفاع حتى يدافع وياك. وهسه حواريك شلون راح يدافع بهجمة بسيطة صغيرة. هي متكونة من 7 رينات، من 7 يا حبيبي، هاي السبع رينات. إيه 3000، يلا تصعد للرينة السابعة. وهسه راح تبدأ اول شيء الفوق مستواك، هذا مستواك 4، ما أنا مستواي إلا إذا كمل 200 يصير عندي، يسمونه شو يصير عندي، أصير level 5. عندك منها إذا تريد تشتري شغلات، فلوس ما فلوس، هذا فلوس منها، والجواهر أهم شي الجواهر. يعني هذا أنت your أنت اسم ال clan هذا no clans، هذا هنا كاتبين. وهنا الرينة اللي انت بيها والكؤوس والمواصفات بتاعتك، انت كم حرب، كم واحدة فايز بيها. وانا فايز ب45 لعبة لاعبها، 45 لعبة لاعبها وي ناس، 45 لعبة لاعبها وي ناس، وماخذ بين 3 نجوم، ماخذ بين 3 نجوم، ومرختك ثاني تيم ووجهي كم. رجعت لكم يا شباب. عندك هاي ال45، عندك ال45 هاي اللي هن 45 لعبة أنا فايز بيها، 41 من عند اللعبات ماسح بيها 3، شو يسمونه، 3 دفاعيات، 3 دفاعات اللي هن الدفاعيات الأساسيات اللي عندك 3، ثم كل واحد ياخذ من عندك، شو يسمونه، كأس. إذا أخذ، شو يسمونه، إذا مسحت إن 3 يعطيك 3 كؤوس، وإن شاء الله مبروك عليك. هاي ما أدري شنو، والباقي ما أدري شنو هن، باقي ما يحتاج أعلم المواصفات. جيشي الأساسي اللي أنا أهجم به أو ألعب به هذا مستواي، ويعني مواصفات أو فشي من هذني مواصفات الرينة اللي أنا بيها اللي هي الرينة الثانية. عندك هنا أفضل ترتيب بالكلانات على العالم، يعني على العالم دولي أو محلي، عندك دولي أو محلي نفس Clash of Clans. وهذني من هنا وهاي من هنا، أنت وأصدقائك اللي بالفيس تقدر تربطها بالفيس إذا كنت رابطها. سجلك. سجلك، هاي دي سجلك والرسائل للتحديثات او الشغلات اللي راح ينزلونها باللعبة او الشغلات اللي نزلوها. هاي اللعبات كلهن مالات دين خسارة. هاي اول لعبة خسارة. والله كنت اريد انزل كوس، والله والله، لان يطلعوا لي ناس شوية اقوياء، عند امير ومشني انت ايش تسوي؟ كلها فوز فوز. هاي خسارة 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 فوز منها. المهم سجلك يبي يبي يبي. هاي اذا تريد تلعب برينة التدريبية، ما ادري ليش اصلا حاطين هاي، شنو اتدرب يعني؟ شنو يعني؟ ما تدري. وهاي المهمات مالاتك، هذا المهمات مثل Clash of Clans، المهمات مالاتك. نرجع لهاي الصفحة. هاي جاي يسجل، شوف بسرعة، ماكو lag. اي والله جاي يسجل. هاي عندك هذني هنا اللي هي اللعبة متكونة مو من جنود تاخذهن، تاخذ الاكسير وتروح تنزل الجنود بهن، لا. شو يسمونه؟ عندك بطاقات واكسير، عندك مثل ما عندك منجم مال تكسير او منجم منبع مال تكسير ويعطيك 24 ساعة. هاي هيك بكيفك. وعندك شو يسمونه بطاقات، وانت تحدد البطاقات، وما يستوعب الا ثمان بطاقات، يعني تقدر تهجم بين بس ثمانية، بس ثمان بطاقات، ما تقدر تهجم اكثر. يعني هذول كلهم انزلهم، يلا كلهم نزلتهم، لا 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 لا، ما يصير. انا ذولا كلهم مالاتي، هذن وهذن وهذن وهذن، كلها انا دائما اهجم بيهن، وتشكيلة حلوة، وانما هي عند الاقوى شيء. عندك هذني اللي ما تستخدم، انت موجودات عندك بس ما مستخدمهن، هذني موجودات عندك بس ما مستخدمهن. وهذني اللي عندك بالرينة اللي عندك، اللي هاي استونا حكينا عليها، ال arena هاي مالتك، ال arena هاي مالتك بس ما نطلعهن، او ال arena اللي قبلك وهم ما نطلعهن. يعني هذني بشوي عندي lag، غلسوا على ال lag انتم بس، غلسوا الخاطر محمد غلسوا. ال arena هاي، ال arena هاي شو يسمونه، ما فاتحن بال arena جوز هسه انا البيها او الجوز ال arena القبلي، لان جوز قبلي همين ما فتحتن، يبقى عندي هنا أنا. وعندك هذا كاتب عليها arena 3، يعني الا بال arena الثالثة. هذين كلهن هاي وهاي وهاي، ومنها هاي الا arena الرابعة، وهذين الثالثة. هاي اذا تريد تشتري هنا، تشتري صناديق. اللعبة متكونة من صناديق صناديق صناديق. عندك هذا الصندوق البرونزي والذهبي والكريستالي. الكريستالي يعني فد خنفشاري، خنفشاري كلش خنفشاري. طلع لي بشو يسمونه بأحد شو يسمونه هجومات مرة ومسحته، بس هو مرة طلع لي وكان خنفشاري، صدق خنفشاري. طاني التنين اعتقد، وبعد ما ادري طاني ساحرة. وهنا تقدر تشتري بطاقات حتى تطور بيهن هذا، حتى تطور بيهن الجنود مالاتك. هسه لو نعاين على هذا الحرامي، على هذا الحرامي عندي سبع بطاقات من 50 بطاقة. نجي من هنا نشتري لنا وحدة، اشترينا، صارت ثمان بطاقات من 50 وحدة. من تكمل، تشوفون هسه هذا التنين شلون كملته وصار عند 2 من 2، بس ما اقدر اطورنه لان يحتاج ل400 ذهب وما اقدر اطورنه. وبهذه الطريقة يعني تاخذ الدعم. هاي منها كلانات، وطبعا الكلانات تطب بأي clan. هسه طبينا في هذا ال clan، لو هذا ما ادري clan اجنبي، ما ادري clan ايش. منها تقدر تتحدى ولا صاحبك، منها تقدر تتحدى ولا صاحبك. اذا دست هاي for mates ما ادري شنو، هاي مو الحمراء، الصفراء، تدوس عليها تقدر تتحدى ولا صاحبك، وتقدر تكتب له علاء، جاسم، عباس، يوسف، عثمان، ما ادري هوا، تلعب سوا، ما ادري شنو. ومنها تقدر تلغيها وما تتحدى صاحبك. هاي من انا هاي جاي ادوس عليها انا الساعة هاي، لان انا من الساعة طالب دعم، من الساعة طالب دعم، ويقول لي الا 7 ساعات يلا ترجع تطلب دعم، فما اقدر شباب. من راح يطلع لك هنا ادور له على clan طالب دعم وواريكم واجيكم. هسه ثواني واجيكم. يلا ايش هنا. رجعنا لكم شباب، يا شباب، واريد اخلصها بسرعة لان انا عندي حظر اكثر من 15 دقيقة، ما اقدر انشر. هاي من انا عندك استوى هو لعب ولد وي ولد وصارت عندهم حرب وفاز مدري يا هو، بس هسه قديمة هاي. فما هاي الحرب تشوفه، هذا هاي الحرب، هاي الحرب، العفو، هاي الحرب استوى لعب هذا وي هذا، هذا الولد وي هذا الولد، وهذا فاز على هذا 2-1. وتقدر تشوف الحرب، وهذا سجل اللعبة ولا الخصمين. وهاي من أنا هذا الولد طالب ذبان، لو هسه انا اعطيه ذبان بس ما اقدر، يعني يقول لي انت هو ايش يسمونه، ايش قد يريد ذبانة، ذبان 8 يريد 10. شوف انا ذبان عندي بس 3، ما اقدر اعطيه. اذا اعطيته هسه من انا هذرنا ايش راح يصير؟ راح يصير 2 مو 3 الذبان اللي عندي، وهو راح يحصل واحد من هذني اللي عندي. افتهمت الموضوع شلون؟ يعني اذا اعطيه هسه هذا من انا راح يروح له بكارت من هذا مالت التطوير مالاتي، وتصير عنده شو يسمونه 9 كارتات، وانا حينقص واحد من عندي ويصير 2 من 10 هيجي بهذه الطريقة. وهنا أنا إذا مسحت وحصلت تاج على كل مبنى، هن 3 مباني باللعبة، إذا حصلت تاج من عندهن، راح يعطيك هاي الحزمة اللي هي حزمة التيجان. إذا كملت 10 راح يعطيك هذا الصندوق، الحزمة يعني صندوق، أو هاي متعود على MC5 الصندوق هذا، وتفتحه وتحصله. هذا كل 4 ساعات، إذا كملت 4 ساعات وعندك بعد 4 ساعات ما يعطيك بعد صندوق. ويعني إذا أنت تحصل بعد 4 ساعات وحصل الصندوق، وراها هم بعد 4 ساعات وحصل الصندوق، وراها يعني 4 ساعات ثالثة ما يعطيك صندوق، يقول لك عندك 2 لازم تفتحهن. وهنا أنا إذا مسحت 3 مباني اللي هي 3 مباني هي أصلا الحرب كلها، يعطيك واحد من هذني أو من هذني أو من هذني. هذا ينفتح ب3 ساعات وهذا ينفتح ب8 ساعات. هسه نفتح واحد منه ب3 ساعات وإن شاء الله يطلع براسه خير. كذب كذب، هسه اعطانا شوية 33. لذيلة صارت عندي، شوف اعطانا كارت صار 10 و بي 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 خلصت. خلنا نطور هاي نشوفها بيش تطور. 150 تطوير والطورة صارت level 4 وعد ال damage صعد، وهاي شوف صعد مستوى، راح يصعد، راح يصعد. اوه حرامات ما صعد مستواي. خلنا نجرب ايش قد بقى، وان الله ما يتعدى ال 15. اي شوي شوي بس خلنا نشوف شلون. نجم يلا هاي تقدر من هنا ثاني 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 ثاني. والله اكرهها هاي من ال 15 فوق 15، والله اكرهها والله، استغفر الله يا الله. يلا يلا من هنا، من هنا يا شنب، من هنا، من هنا تتكون هيك. هذا الثلاث مباني تقدر انت تمسح. ذا قبل عملاق عم انت امسحني امسحني، انا جاي اشرح للوادم احسن من عندك. كملوا منا على هاي على الشات هاي منا تقدر. اوه إيه الله يخليك، لا براسك خير. هذا بالله واحدة مننا نضحك وياه. ايه الله يسلمك. دبلة ذبانات منا نقدر نسحبه. وهذا عندك اذا فول شوية تقدر تستخدمه او ما تقدر. هذا الفول منا الاكسير، وكل واحد ياخذ له فد مدة من الاكسير منا يلا يرجع يتعبى. وهسه هاي كل ما كان بالشرح، ان شاء الله عجبكم الشرح، ولا تنسون ال like وال favorite. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.